عم يتغلب عليه، قمر هجمي عليه قمر. تعالوا اهربوا علاء، علاء تعالوا اهرب انت وقمر. علاء ورانا، ورانا علاء، بسم الله اركضوا اركضوا، بسم الله المهرج ورانا يا متابعين. بس منو شايف علاء؟ بسم الله علاء فجر البالونة المهرج، المهرج عم يخطف قمر. لك بتعرفي يا قمر الي اليوم عندك مفاجأة. بسم الله. الله، مهرج السيرك الشرير. بسم الله. قمر لك لا تخافي، حلو عني هذا، هي المفاجأة اللي عم بحكي لك عنها. اوه فرجيك يا هالمهرج. علاء المهرج ببيتنا. المهرج ايش جابه لهون؟ علاء شو بدك تسوي؟ طلع ايش عندي. بسم الله الفرد. مش يا قمر ساعديني يلا لحتى نخلص منه، لازم نجهز حالنا وناخذ الذخيره، ولا تخافي اليوم احنا متابعين الابطال رح نقضي على مهرج السيرك ونرجعه محل ما اجى. يلا يلا علاء. بسم الله علي اللي حتضربه؟ رح اضرب. يلا علاء، ايه اضرب اضرب. بسم الله. ما عم بينوا عليك، شوف. اوف شايفهم علاء، شايفهم انا. شوف شوف ما عم بقدر يوقف. اضربه اضربه اضربه. بسم الله. قمر لا تخافي. شوف يا قمر. الصغيرة. عبوا له صغيرة، خبوا عبوا صغيرة بسرعة. بسم الله يا متابعينا. بسرعة دقيقة شوي، يلا لسه حاج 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 حاج. علاء قضى عليه. انتبه علاء انتبه. اوه اكل رصاص براسه. ضربته. علاء خلينا نهرب لفوق. نهرب ولا لا؟ ايه نهرب لفوق. طيب يلا بسرعة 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 تعالوا. قدي معي يا شرير، حرمك تجي لهون. اركضي علاء اركضوا ورانا. يا وينك تلحقنا. بسم الله علاء قوم. متابعيني انتو، اركضي. ارجع مهند وراك، انتبه. علاء انتبه، علاء اضربه اضربه، علاء اضربه بهدوله. وانتو يا متابعيني تابعوا الفيديو للاخير وشوفوا شو راح نعمل فيه اليوم. راح اعمل فيه مقالب ما شفتوها في عمركم، وراح اخليه يحرم يجي. علاء عم يطلع. علاء خذي قمر، كل شيء هذا انا بعرف دور. يلا علاء. واحد اثنين ثلاثة، خلينا نزحلقه. طب طب طبت فوقه. استنى. ايه يا علاء اضربه. استنى استنى، روح قال لك، ها روح، ها. بسم الله. طب طب طب. تعال يا قمر. جهزين الفرد. هلا استنى. يطلع، انتبهوا رح يرجع يطلع. تابعوا الفيديو للاخير ولا تنسوا تحطوا like وتشتركوا بالقناة ضروري. رجع رجع. هلا يلا، هلا جهز حالك. واحد اثنين ثلاثة، طير. اوه كيف اجيت يا علاء. اضربه اضربه اضربه. يلا علاء عم يهرب. علاء قمر قمر وقفي، يلا اضربي عليه، يلا اضربي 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 يا قمر. اضربي لا تخليه. ايه عم يجي اجت على راسه. شو سوينا فيه؟ نقضي على المهرج السيرك الشرير، نخليه حالا يدخل لعند بيتنا بالليل، نحن بيتنا ما حدا بيدخل له. يلا يا ابطال شجعونا، يلا يا قمر اضربي، يلا يا قمر. بسم الله. حدا يجي. جاهزين لتشوفوا المقلب الثالث يلي رح نعمله؟ قمر لا توقفي، ضلي عم تضربي لحتى. يلا علاء جاهزين. يلا امشي خلينا نروح نتخبى. يلا يلا قمر. تعالي قمر تعالي معنا. بسم الله. علاء اجي اجي، خبوا خبوا. بسم الله. ايه تعالوا لهون، تعالوا تعالوا. بسم الله. تعي يا قمر تخبي. خبي تخبي يا قمر بسرعة. بسم الله. علاء جاي لعنا المهرج. علاء علاء المهرج جاي لعنا. بجهز له مفاجأة حلوة كثير رح تشوفوها. شو بدك تساوي؟ نحن وياكم سوا عم بجهز له. بسم الله. علاء طلع شو معه؟ ايش معه؟ بسم الله. لا العصاي. عصاي، عصاية الشيطان علاء. الشرير معه عصاي مرعبة. علاء شو بدنا نسوي؟ متابعين الحلوين الكل هلا بدي منكم تحطوا like لنضعف قوته للمهرج السيرك الشرير، بس لا تاكلوا هم، حلوا عندي، راح اضل اعمل فيه مقالب لحتى يستسلم ويطلع من البيت. هلا بتشوفوا كيف. بسم الله. لا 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 قمر لا تضربي هلا، لا تضربي. شوفوا حركات. جهزي حالك. قمر انتبهي بس ليحس علينا. علاء صار واد نهجم عليه. صار؟ ايه. شو بدك تسوي؟ هلا بورجيك ايش بدي اسوي. يلا. بسم الله. علاء شو هي؟ عصاي. هلا شوف. يلا علاء بدك تقتل معه؟ بسم الله. قمر تخبي قمر. بسم الله اجى. تعال هلا. تعالي قمر تعالي قمر. قمر تعالي معي نتفرج عليه هون. بسم الله. قمر جهزي الفرد اللي معك بجوز نساعد علاء. جهزيه. بسم الله. جهزي حالك. عم يتغلب عليه. قمر هجمي عليه قمر. قمر ساعديه لعلاء. ضربي قمر ضربي. ايه قمر ضربي ضربي. كفو قمر. تعالوا اهربوا علاء، علاء تعالوا اهرب انت وقمر. تعالي قمر. هربوا لتحت، هربوا لتحت. تعالي قمر لتحت لتحت. لك هالمهرج كثير قوي يا مهند، ما قدرت اتغلب عليه. علاء ورانا ورانا علاء. بسم الله اركضوا اركضوا. بسم الله المهرج ورانا يا متابعينا. تخبوا تخبوا تخبوا. تعالي قمر تعالي. بسم الله تخبوا. بسم الله بسم الله. المهرج المجنون هو فوق. جاي عنا المهرج. شايف شيء؟ ايه اجى اجى اجى. بسم الله بسم الله بسم الله. المهرج المجنون يا متابعينا، المهرج المجنون هون. ياي بسم الله بسم الله. لا لا استنى علاء. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شو عم بيصير معه؟ شو عم بخطر على بالي؟ نكشف وجهه وخلي يشوفوا المتابعين. ايه لازم نكشف وجهه. ماما خبوا خبى علاء. بسم الله بسم الله. تمام علاء تمام، عم نراقبه نحن. علاء بجوز يعمل شي شغله اظن. علاء راح يعمل شي شغله، قال لي اراقب المهرج. انا رح اضل اراقب المهرج. وطبعا ماش... وطبعا قمر كهنة معنا مع الفرد. انتبهي يا قمر انتبهي. بسم الله. علاء شو عم بيسوي علاء؟ علاء بيخطط على شي شغله الظاهر. بسم الله المهرج. ياي ها ها علاء بده يسوي مقلب جديد. يلا علاء يلا. علاء بده يسوي مقلب. قمر تخبي قمر، جهزي حالك. بسم الله علاء رح يعمل مهرج، رح يعمل مقلب بالمهرج. تمام. شو عم بيسوي؟ ترى المهرج، المهرج يا متابعين المهرج ما بيشوف قدامه، ما عم بيشوفنا. بسم الله. قمر كان مجهزة حالها. بسم الله المهرج مجنون يا متابعين المهرج. بسم الله المهرج شكله كتير مرعب، شكله كتير مرعب. عم بيسوي تصرفات غريبة، عم بيسوي تصرفات غريبة كتير المهرج. عم بيطلع على السما بس ما شايف علاء. بسم الله علاء فجر البالونة فوق المهرج. ها ها هاي. ايه ايه خلينا نهرب نحن. ايه لازم نهرب ضروري كتير. انت بقى مهروب بسرعة. يلا يلا بسم الله. حتى مهند انتبه انتبه. ماشي تعالي يا قمر، تعالي يا قمر، تعالي يا قمر. بسم الله المهرج عم يخطف قمر. مهرج عم يخطف قمر، شو لازم نعمل؟ بسم الله علاء تعال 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 ساعدني، تعال لا تعال حدا يساعدني. لمين نتصل؟ ما بعرف هلا. ما في غير حل واحد يا متابعين الحلوين، انه اتصل بسكوبي دو لحتى يجي يساعدني ويعطيني الحل كيف اساعد قمر واخلصها من ايدين مهرج السيرك الشرير. يلا علاء. الو يا سكوبي دو، تعال ساعدني ضروري، هذا المهرج السيرك الشرير خطف قمر وما عم بيرجع لنا اياها. صديقي علاء، هناك بالاسفل لعبة خطيرة جدا، ان استطعت ان تجدها سوف تقضي على المهرج السيرك. تمام تمام تمام، يلا يلا يلا، تمام okay يلا يلا علاء. عم بقول لي في سلاح تحت او لعبة، لعبة قوية كتير كتير في تحت، هي اللعبة لازم تاخذها، بتروح فورا بتقضي فيها على المهرج وبتكشفوا مين هو. طب يلا علاء خلينا نروح نشوفها. خلينا نروح، تعالوا معي لحتى نشوف شو هي. طبعا يا متابعينا حطوا like واشتركوا في القناة ضروري، نحن رايحين ننقذ قمر. يلا علاء انزل. يلا امشي. بسم الله يلا.